خوتي، تحياتي لكم. ولات واحد الظاهرة في التيك توك، يعني خرج على بنادم وخرج على العرب، و surtout فاش ولا كيدير هذوك الفلترات ديال كيرد بنادم بعقلو، رد راسو قرد، راس حمار، راس ديناصور، وجو عوجو الصورة ديال الله كيخسرها بنادم. وكديروا فيديوهات وكتلوحوهم في العالم كامل، كيتفرج فيكم، كيضحك عليكم. والشناوه كيضربوا الصرف، كيضحكوا عليكم، كيلوح لك فلتر، كدير راسك بحال الحمار قرد، وكتلوحوا في فيديوهات وناشط، وكدي واحد الاثم كبير من عند الله. كثيرة بزاف. خوتي، عطيوني الراي ديالكم في هاد اللعيبة ديال الفلترات ديال التيك توك في كومونتيرات، وشكرا لكم الخوت، تحياتي لكم خوتي، تحياتي لكم.